سلمان. مرحبا الشيخ سلمان بن عبد العزيز. ميركل اليوم راح تستقبل اللاجئين. ميركل راح تستقبل اللاجئين يا سلمان بن عبد العزيز. يا سلمان، يا سلمان، يا سلمان، سامعني؟ ميركل اليوم راح تستقبل اللاجئين. زبط عقالك يا سلمان، زبط عقالك. ميركل الكافرة راح تستقبل اللاجئين اليوم. ميركل الكافرة الألمانية، ميركل الكافرة، ميركل راح تستقبل اللاجئين يا سلمان بن عبد العزيز. إذا ما بعرف إذا إنك ابن عبد العزيز، ما بعرف، الله أعلم، بس يعني حبيت أخبرك إنه راح تستقبل اللاجئين يا حبيب قلبي، يا حبيب عمري، يا حبيب حياتي. فهمك كفاية. فهمان علي أنت شو قصدي؟ ميركل الكافرة، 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 الكافرة راح تستقبل اللاجئين يا سلمان، يا سلمان، يا سلمان، اتقي الله يا سلمان. بس هذا هذول كلمتين ان شاء الله يصلن لك. ما بعرف اذا انك سكران ولا صاحي ولا والله ما انا عارف سكران انت. على كل حال بس تصحى تفرج على هذا الفيديو.